السلام عليكم حبيباتي خواتاتي متتبعاتي الغاليات وين ما كنتو 58 ولاية واحدة بوحدة كاع مرحبا بكم في قناتي. اليوم غالياتي غادي نشارككم لابيري اقتصادية بدون فرماج ولا ياغورت ناتور، ورافقتها بلاصوص اقتصادية بدون لحوم وتجي خاطرة وبنة من أروع ما يكون. المهم تكون فكرة عشاء ولا غداء، حاجة بسيطة وتقديم رائع. بثلاث تقديمات اللي تعجبكم ديروها، تبعوا معايا الفيديو. عندنا حبات بطاطا حسب العائلة، أنا درت 3 حبات متوسطة، قشرتها وغسلتها وقطعيها مربعات صغيرة وديريها في طاجين ولا كوكوط. انا مانيش رايحه نغلق على الكوكوط، عادي راح نديرها غير كيما الطاجين، برك انا والفت الطيب في الكوكوطه. المهم قطعيها مرصوات صغار هكذا باه ما تديلكمش طياب بزاف، ونزيد عليها الماء زيدي قد اللي تتغطى هذيك البطاطا فقط، ما تكتريش، قلنا غير قد ما تتغطى فوق البطاطا. ونزيد عليها الملح والحرور وريقات نتاع رند، ونزيدو كذلك مغرفة نتاع دهان ولا 2 مغارف تاع زيت، ونحطها فوق النار تغلي. نغطيها أنا غير بغلاق، نغم عليها باش هكذا طيب في البخار ونخليها طيب في حالها. هنا على حساب الشعلة نتاع الفرن نتاعكم، حوالي 20 دقيقة هكذاك. المهم حتى تنشف كاع من هذاك الماء ويبقى فيها واحد نص كاس هكذاك ولا من هذاك الماء اللي طابت فيه. نخليها أنا طيب ومن بعد نشوفوها. المهم هي راهي طيب، ومن جهة أخرى نخدمو لاصوص تاعنا. نحتاجو حبة نتاع طماطم وحبة بصل وسنة الثوم ووحدة تاع ماجيكو ولا جامبو تاع الحبة، يعني كيما هيش بالدجاج نعوضوها بهذا، واذا خفتي منه تقدري تستغناي عليه. وهنا عندي ملح وحرور وكركم وتوابل الدجاج، هذا متوفر عندي انا. تقدري ديري تاني فلفل احمر يعني العكري بابريكا، انا هنا ما عنديش متوفرش عندي، على هذا درت الحاضر. المهم الحبة تاع الطماطم طحنيها في الميكسور، واذا ما كانش عندك تقدري تسكرفجيها وتخلصي من هذوك القشور. والبصله اذا عندك اشوار طحنيها مليح، واذا ما عندكش اسكرفجيها معليش. والثوم مسكرفج. ونحتاجو كاس نتاع ما، كاس غير ربع هكذاك، يعني كاس ولا كاس غير ربع. نروح نطحن البصله ونزيد طماطم. لاحظوا البصل طحنتها انا رقيقه بزاف، هذه هي اللي نحوس عليه، نحوس نطحنها رطبه هكذا باه من بعد ما تمليش محبه في لاصوص. واللي تسكرفجها في السكرفاج معليش سكرفجيهم، ومن بعد نقول لك كيفاش تخلصي من هذيك الحبيبات تاع البصل. انا طحنت كلش، البصله والطماطم والثوم تاني سكرفجته. وهنا عندي ماجيكو نفرغه انا في هذاك الكاس نتاع الماء ونحلله فيها. وملعقه نتاع طماطم مصبره حتى نحتاجوها، ما ذكرتهاش معاكم. ونجيب المقلاة ندير فيها شويه نتاع زيت، نخلي الزيت تحمى ونفرغ فيها الثوم ونخليه يتقلى. نخليه يتقلى بلا ما ينحرق، غير قد ما يطلق هذيك الريحه نتاعه برك في الزيت. هكذا كي يولي هكذا يفضفض وتحسي كاع الزيت راح بهذيك الريحه تاع الثوم، هنا نزيد عليه هذيك البصله المطحونه ونقعد نقلي فيها. هكذا خلي البصلة تتقلى وتنشف من هذاك الماء كاع نتاعها. البصلة هي اللي تخلي لاصوص نتاعنا تجي خاطرة. ومن بعد ما نشفت البصلة من هذاك الماء نزيد عليها طماطم المرابية، ونزيد عليها الملح والتوابل والملعقة تاع الطماطيس المصبرة، ونخلط ونخليها واحد ال5 دقائق هكذاك تطبخ. وبعد 5 دقائق كي طبخت نزيد عليها هذاك الماء تاع الجامبو، نفرغه كامل ونخلط مليح مليح، ونغطيها بغلاق ونخليها طيب على نار تكون هادية، يعني تكون ناقصة شمعة. نخليها طيب حتى تولي صوص خضرة. ونرجعوا للبطاطا، نلقاها نشفت من هذاك الماء تاعها. شوفوا بقات فيها كمية قليلة كيما قلت لكم، يعني حوالي نص كاس هكذاك. والبطاطا هنا راهي طايبة زبدة.
نطفّو عليها ونحيها من فوق النار، نحي منها هذاك الرند اللي درناه من قبل، نحو الورق في زوج، ومن بعد نمرسيها شوية بهاد الأداة ولا بالفرشيطة ولا خدمي ديريكت. المهم أنا مارستها غير شوي شوي برك، يعني ماشي حاجة كبيرة. ومن بعدها تجيبي الباتوغ وبداي تضربي فيها كيما هكذا، منها تطحن ومنها يدخلها الهواء، راح تجيكم خفيفة هايلة. ونزيد لها شوية نتاع دهان، واللي بغات فورماج وكان متواجد عندها دير فورماج. انا بغيتكم ديروها بمواد موجودة في البيت غير بالدهان وتجي بنينة. نبقى نضرب في البطاطا والدهان يذوب فيه هذاك الحمان تاع البطاطا، نزيد شوية دهان واحد اخر ونزيد شوية تاع حليب، ونبقى نضرب هكذا. انا كي خليت فيها شويه تاع الماء اللي طابت فيه، هنا الحليب مش رايحه تدي لي بزاف، دات لي واحد الربع ولا نص كاس هكذاك فقط. هكذا القوام نتيا وما بغيتي تبغيها جاريه شويه ولا حاكمه روحها شويه، يعني هي في كلتا الحالتين راح تجي خفيفه وما تحسيش باللي راها ناشفه. واذا بغيتيها شويه مطلوقه زيد لها شويه تاع حليب، واذا بغيتيها حاكمه روحها خليها كيما هكذا هكذا باش تقدري تخرجيها في لابوش. لاحظوا تجي بزاف شابه ورطبه وهايله. انا نبغيها كيما هاك، وانتي اذا بغيتيها شويه مقلشه زيدي لها حبات فرماج ضربيهم معاها، وفي بلاصه الحليب هذاك ديري قوطي تاع ياغورت ناتور كيما تبغي. المهم يعني انا خدمتها لكم بطريقه بسيطه. هنا كملنا مع البطاطا، نرجعوا دروك لاصوص تاعنا. ها هي بعد ما فاتت حوالي 20 دقيقه هكذاك على نار هاديه، الشعله تاعها كيما الشمعه. شوفوا كيفاش ولات تجمرت وراهي خاطره. نطفي عليها، مانيش باغيتها انا تكون ناشفه بزاف، انا باغيتها شويه لاصوص تاعها تكون هكا. ها هي لاصوص تاعنا واجده. اذا شيرات في هذه المرحله اللي ما طحنتش البصل نتاعها والطوماطيس، يعني في الاشوار تكون هي سكرفجتهم وبقاو لها شويه هكذا محبين في لاصوص تاعها. واذا عندك ميكسر هنا في هذه المرحله ميكسيها، واذا ما عندكش فوتيها في المولينات، يعني في الرحيوه هذيك تاع اليدين اليدويه فوتي فيها هاد لاصوص راح تجيك رطبه ماشي محبه. الاولاد نتاع دوك ماهمش كاع ياكلوا هذيك لاصوص اللي تكون محبه، ماهمش كيما تاع بكري كيما تكون ناكلوها حنايا. بصح دوك ولاو ما يبغوش هذاك القشور تاع الخضره هذيك، على هذاك ننصحكم تفوتوها في المولينات. المهم انا نحط لاصوص بجهه ونعمروا لابيري تاعنا. جيبي لابوش اذا عندك، ولا ما عندكش غير شكاره تاع حليب نقيها، يعني ابسط حاجه. وعمري البطاطا تاعك اذا عندك لادوي ديري بها، واذا ما عندكش قص شكاره تاعك غير هكذاك بالمقص من تحت شويه، وبداي ديري كيما هكذا هكذاك شغل الكره حدا اختها. هنا الشيرات الديكور اختياري كيما تبغوا نتوما، هذا اللي ما عندهمش لادوي. واذا عندك لادوي ديريها في لابوش وعمري وشكلي ورود بهذه الطريقه هكذا الوردة حدا أختها. يعني نفرحوا الأولاد والعائلة بحاجة بسيطة واقتصادية وتقديم يفتح لهم الشهية هكذا. وإذا بغيتي تاني حاجة غير نتاع سلك سلك كيما أنا نبغيها شوية جارية وطايقة روحها، هذه اللي راهي باقيت لي غادي نزيد لها شوية نتاع حليب وندربها تاني بالباتور ونفرغها في الطبسي. فرغها يعني عشوائي هكذا. وهي في زوج تجي خفيفة وهايلة، جربوها البنات. بعد ما فرغتها كاع ندير حفرة في الوسط ونفرغ لاصوص. وها هي اقتصادية والبنة ما نحكي لكمش، يعني لا لحم لا دجاج لا فرماج لا ياغورت لا صفار بيض، بأشياء بسيطة موجودة في كل بيت، يعني حاجة بسيطة كفكرة عشاء ولا غداء بزاف بنينة ننوع لهم في الأطباق اليومية. وهذه هي النتيجة. فقط ملاحظة نمدها للمبتدئات، لازم البطاطا تاعكم تخلوها تدي حقها نتاع الطياب، لازم الطيب مليح مليح باه كي تضربيها تجيك رطبة وخفيفة ماشي محبة. يعني غطوها بالماء وخلوها طيب حتى تحسوها تتمرس يعني غير وحدها.
ماشي طيبوها نص طياب وكي تجو طربوها تولي لكم حب حب. وتاني ملاحظة البطاطا لازم تضربوها وهي هكذاك حامية باش تتمرس بالخف وتجيكم رطبة، ما تخليهاش حتى تبرد.